اللهم لا ترد لنا في هذه العشر أي دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، ولا تسكن جسدنا داء، ولا تشمت بنا الأعداء. سبحان مجري الماء في العيون، سبحان العالم لكل مكنون، سبحان المخلص لكل مديون، سبحان من أمره بين الكاف والنون. يا رب عبدك قد ضاقت به الأسباب، وأغلقت دونه الأبواب، وأبعد عن جادة الصواب، وزاد به الغم والهم والاكتئاب، وانقضى عمره ولم تفتح له باب. وأنت المرجو سبحانك لكشف هذا المصاب، يا من إذا دعي أجاب، يا سريع الحساب، يا عظيم الجناب، يا كريم يا وهاب. اللهم أنت المعين، وبك الأنفس تستعين، وبك القلوب تستكين، واجعلنا لنعمك شاكرين، وبقضائك راضين، وبذكرك مترددين، وبرضاك طامعين، وفي الجنة خالدين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية دوامها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن الأنعام عمه، ومن العمل أصلحه، ومن العلم أنفعه، ومن الرزق أوسعه. سبحان الذي لا تسكن النفوس إلا بحبه، ولا تطمئن القلوب إلا بذكره، ولا يدرك النجاح إلا بتوفيقه، ولا يقع أمر إلا بإذنه، ولا تنال سعادة إلا بطاعته. اللهم ارزقنا أنس الطاعة، ولذة المغفرة، وحقيقة التوكل، وصفاء الأد، ووفاء العهد، وتجنب الزلل، وبلوغ الأمل، وحسن الخاتمة بصالح العمل. يا من أجرى محبته مجاري الدم من المشتاقين، وقهر سطاوة الشك بحسن اليقين، وثبتنا في ديوان الصديقين. اللهم إنا نواصينا بيدك، وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا، وسرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعل الصحة خير صاحب لأجسادنا، والسعادة خير رفيق لقلوبنا، والفرحة خير نور لعيوننا، والتوفيق الدائم في دروبنا. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها، ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولو طال بنا الحال. اللهم اجعلني ممن أقبل تائبا فقبلته، وسألك سؤالا فأعطيته، وشكى لك همه ففرجته، وعلمت فضيحته فسترته. يا رب كن لي حبيبا وقريبا، ولدعائي مجيبا. اللهم إني أعوذ بك من همي يسهرني، ومن حزني يكسرني، ومن تفكيري يرهقني، ومن أمري يبكيني. اللهم أبعد عنا أذى الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء وحسن الأداء وبركة العطاء. اللهم اكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب. اللهم متعنا براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال، وأنعم علينا بصحة الأبدان، واكفنا شر الإنس والجان. اللهم امنحنا سترا يحجب ما اقترفناه، وعلما يزيل ما جهلناه، ورزقا يفوق ما تمنيناه. اللهم لك الحمد والشكر، أطعمت وسقيت، وكفيت وأغنيت، وهديت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأعطيت. اللهم اجعلنا من العتقاء في دار البقاء، وارزقنا الطهر والنقاء، وابعد عنا الحزن والهم والبلاء، وخذ بأيدينا فنحن في دار ابتلاء، واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك دون رياء. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، وادفع عنا من نقمتك ما يؤدينا، وافض علينا من هديك ما يقربنا منك ويدنينا. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم ثبت علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر ما يؤذيني، ولا تحوجني لطبيب يداويني. يا رب أعطنا النفس الراضية، وصدورا من الهموم خالية، وقلوبا بطاعتك
رايتك صافية وأنعم علينا بالعافية. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك.